ما كان فاكهة في غير وقتها الطيب، وبنة الصغر ما تجي في زمان الشيب، والوقت اللي فات ما يرجعوا لا طالب ولا طبيب. واش حديدو قلت لي نجي نخطب ولا ما عجبتكش؟ يخا ما عجبتنيش، اش بيك هذا؟ يا ولدي زين زين والو مطلي بالطين. يا واش نقول لك، واش هذيك انني راه نستنى في ما باه تعطيني الخبر. مازال يماك عايشه؟ ياها اسمع، ما نقبلهاش تعيش معانا، قصدي حابة نعيشو وحدنا. يا وانا تاني هكداك حاب نعيش وحدنا، والله ما بيا. ايه واش نقول لك، واش هو راني ما نهضرش على اما الله يرحمها، نهضر على امك خلاص راهي ولات اما ما بقاتش نسيبتي. وقتاش تجي تشوفني؟ رانا ديناها غير تليفون وميسنجر. واش نقول لك، والله يعني يا صح عندك الحق، يعني والله إيه أنا نجيب ربي إن شاء الله، أنا نجيب ربي إن شاء الله. وشي هو ولدي البارح وين جا من الصحراء، والله ما قدرت يعني نقول له باه يجي يديني معاه، يعني نروح ونخطبه يعني. عندك وليدك يخدم في الصحراء، ما قلتليش؟ ما قلتلكش، بصح راه يخدم في السوناطراك هو. واش هو نسلك اكثر منه انايا، عندي la retraite نتاع l'euro وعندي تاع الدينار تاني. ها؟ قل لي وتجيبو معاك. شكون هذا تاع l'euro ولا تاع الدينار؟ لا قصدي تاع سوناطراك، قصدي وليدك. يا بني لازم نجيبو معايا، وكيف هو اللي يجي يخطب لي. ها من بعد نعاود لك، او بنيه وجا من بعد نعاود لك. هزي عليا، هيا صح صح. بابا. نعم. بابا. نعم. عيطت لي. ريح ريح. لا اله الا الله محمد رسول الله. المطر هذا ما كيفهمش. يا واش راك دير الحاج؟ يا بني راك تشوف هذا الخيط هذا ما حبش يدخل لي في البرا، ما فهمتش تقول. الخيط ما حبش يدخل في البرا. يا والبرا هذيك دامت ولا الخيط هو اللي شوية خشين. ايه ايه ايه. قول لي. استنى شوف. قول لي الحاجة. نعم. شكون اللي يدير العشاء اليوم، انت ولا انا؟ استناني واش من عشاء بني مع هذا المشكل تاع البرا وتتقول لي. هاك هاك هاك. شي لي هاك هذا؟ هاك هاي البرا والخيط تاعك. ها وهادو؟ هادو كلهم ما على بالي منين جبتهم انت. خلينا الله يعطيك الصحة بني. بصح على هنا قاعد ندخل في الخيط. والله ما على بالي. المهم واش قلت لي بعده؟ شوية عندي السعله بابا. انا على بالي ما الدوش اللي درتو. لا من الكار كي جيت الهواء. ما عليناش ما عليناش، ربي يشافيك ان شاء الله. ان شاء الله بابا. واش قلت لي بعد؟ واش ماني نقول؟ قلت لي نجي نديروا العشاء والله. خلصنا العشاء، يا ديروا انت يا نديروا انا. ما نديروا لا عشاء لا انت لا انايا. ها وكيف نديروا؟ باه تديني يا بني. وين نديك؟ ثاني يا اخي رحنا بابا، رحنا وصاي فرينا وجينا. يا بني معليش نزيدو نعاودو. كيفاش نزيدو نوليو؟ يا اخي انا اللي قاعد نسلك في ال pâtisserie. لا بابا، رحنا وجينا دوك نستناو ويرجعوا لنا الخبر. واش رايك انت يقولوا يعني؟ شنو كيف؟ نستناو يرجعوا لنا الخبر، الا عادوا قابلين او يقولوا لنا قابلين، الا بصح ما عيطوش اي باينة اي سما مش قابلين. يا بني شوف نزيدو نعاودو نروحو نشوفو شغل زيارة برك. يا بابا روحي نشقاو برك هذا ما كان. يا بني اخي انا اللي قاعد نسلك في ال pâtisserie يا بني، علاه دير لي هكا؟ شوف اسيدي انت اللي تسلك في ال pâtisserie، على هذيك منين نخرج ليه ينوض يضحك لي ويدير لي هاك، يقول لي باباك هاك fort ربي يطول له عمره. يا حتى انا توحشت وحاب نشوفه. ايه. انت ما تشوفوش، بصح انا يقيل يشوف فيا من نعدي ليه يقول لي كح. بني ما طولش معايا الهضرة، هيا نروح. نوض بني، روح جيب المفاتيح تاع الطوموبيل والحقني. والكاطو تهزو من عنده. نعدو من عند نزيد. والبوكي تاع النوار. معليش نديو كاطو برك. هيا بني هيا. هاي خويا هاي. قول لي. وهادي نديها معايا ولا؟ حط بابا حط، واش اللي تدي معاك؟ هيا حط. مين قلت مليح انايا ولا؟ يا شاقي على النفس والنفس ضايعة، تقرأ غير النقص وتقول الناس فيا طامعة، كي اليوم تغيب وتبقى غير سيرتك شايعة.